بصي بقى الجمال، بصي الحلاوه. وكده تبقى دي كل خطوات تحضير وتجهيز وتفريز خضار رمضان. كل سنه وانتم طيبين. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب دايما كلكم بخير. كل سنه وانتم طيبين. هنكمل بقيه سلسله تفريزات رمضان. النهارده هنفرز حاجتين، شوربه الخضار وتنفع كمان للتورلي، وكمان هنفرز الصلصه بتاعت او التسبيكه بتاعت المحشي او الطبيخ بطريقه سهله وبسيطه هتنجز معاكي وقتك في رمضان. لايكات وكومنتات حبايب ريست الستات، ويلا بينا نشوف المكونات. معانا النهارده ميكس الخضار اللي بتحبيه. انا حطيت بسله وجزر وكوسه وبطاطس وفاصوليا خضراء، قطعتهم غسلتهم الاول كويس، بعد كده قطعتهم وهنعملهم مع بعض. هنحتاج لشوربه الخضار او الخضار اللي بنحطه تحت الفراخ مثلا مع اللحمه في ورقه اللحمه. طبعا خضار بيبقى ميكس رائع جنب رز ابيض بيبقى لذيذ او رز بسمتي. هنحتاج له عندنا هنا حوالي 4 بصلات كبار مبشورين. اما بقى بالنسبه لصلصه الطماطم او التسبيكه بتاعه الطبيخ او تسبيكه المحشي، هنحتاج بصل مقطع قطع عاديه تقدري تبشريه في الكبه لو عندك او على ايديكي. معانا هنا حوالي نص كيلو من البصل او كيلو الا ربع، يعني كميه كبيره كده محترمه بحيث ان انا بقى هفرز لطول الشهر. وكمان معانا حوالي 6 كيلو طماطم انا غسلاهم كويس وبعد كده سلقتهم وضربتهم وصفتهم علشان ما ناخدش وقت ومجهود مع بعض في الفيديو. اتمنى كل اللي يشوفنا يحط اللايك، وشكرا لكل اللي بيعلق لنا بكومنت حلوه كده زيه. هنحتاج بقى هنا كمان الماجي اللي عملناه سواء لشوربه الخضار او للصلصه. هنحتاج الماجي البيتي او شوربه اللحمه البيتي اللي عملناها مع بعض، مكعبات اللحمه الاقتصاديه الصحيه السهله البسيطه، وهنحتاج ال7 بهارات فقط لا غير. يلا بينا على البوتاجاز علشان نعمل تفريزاتنا، وباقي كل تفريزات رمضان هسيبها لكم واحده واحده تحت في الفيديو، هسيبها لكم واحده واحده تحت في صندوق الوصف. اتمنى تدخلوا تتفرجوا عليها، سواء السبانخ سواء الصلصه برضو بطريقه تانية، سواء الكرنب. هسيب لكم جميع انواع تفريزات وتخزين رمضان تحت في صندوق الوصف. اتمنى تدخلوا تشوفوها وتحطوا لنا لايك وكومنت. يلا بينا على البوتاجاز علشان نبدا الطريقه. طبعا انا حطيت هنا البصله بحاول اطلع منها الميه بتاعتها، بقلبها كده واشوحها. طبعا دي مش بصله زي ما قلت لكم، يعني بتاع 10 بصلات كبار علشان بقى تبقى تسبيكه مره واحده. لسه هطلع بقى واسبك واعمل البصل واطلع الطماطم اضربها واصفيها. لا بصراحه الطريقه دي سهله وبسيطه. طبعا احنا عملنا معاكم طريقه تخزين خضره المحشي. الطريقه دي بتحافظ على الخضره فريش، ريحتها وطعمها فيها كانها لسه صبحه. هسيب لكم الفيديو بتاعها في صندوق الوصف، اتمنى تجربوها حصري والاول مره على قناه ريست الستات. يا دوبك بقى لو انت عملتي تسبيكه زي دي بتنزلي بكيسين مثلا طماطم متسبكه مع البصل، وبعد كده بتروحي حاطه الخضره. طبعا بتكوني مطلعاها تفك وتروحي حاطه وحاطه الرز بتاعك وتحشي احلى حله محشي. مش هتاخد معاكي ربع ساعه. ومفرزين طبعا الكرنب، فالموضوع ان شاء الله هيبقى سهل وبسيط، ما تقلقوش معانا. طبعا الخضار دلوقتي سعره هادي بالنسبه لرمضان، فتقدري تجيبي الكميه اللي انت عايزاها. بصراحه بيبقى كده اوفر واسرع. زي ما انتم شايفين الميه بتاعه البصل بدات تطلع، والبصل يدبل معايا قبل ما احط اي مواد دهنيه عشان احنا مش عايزين نستعمل مواد دهنيه كتير. هنزل بقى هنا بالبهارات حوالي كده معلقتين كبار من ال7 بهارات، 3 معالق اهم، علشان طبعا احنا هنعمل كميه كبيره، هنعمل كميه كبيره تكفينا طول الشهر تقريبا. معايا هنا بقى الماجي بتاعتي، هنحط كده حوالي 1 2 3 4 5 6 7 8 مكعبات من الماجي. طبعا الماجي ده كنا عاملين وصفه صحيه اقتصاديه عاملينها في البيت بطريقه سهله وبسيطه. هسيب لكم الفيديو بتاعها تحت. اتمنى كل ست بيت شطوره عايزه تحافظ على اسرتها وعلى غذائهم الصحي تدخل وتجربها. بصوا بقى الروايح طالعه ما اقولكوش. نشوح كده كله مع بعضه. شايفين الماجي ده يبقى بعد كده بقى معانا ميكس سمنه على زيت على ليا. اللي ما بتحبش الليا تقدر انها تستغنى عن الخطوه دي. الليا اللي هي بتاعت لية الخروف الضاني، انا كنت محمراها كده في حله خارجيه. حطيت حوالي 6 معالق مواد دهنيه. يا سلام على الريحه ما اقولكوش بقى. وبعد ما التوابل طلعت ريحتها، البصله دبلت معايا، الماجي دابت،
هحط بقى الصلصه بتاعتي. بصي بقى الجمال، بصي الحلاوه. طبعا الطماطم زي ما قلت لك انا كنت غلياها وضربتها في الخلاط وصفيتها كويس جدا. كنت حاطه لها معلقه سكر، معلقه من البابريكا، وكنت عامله معاها بنجرايه. زي ما قلت لكم احنا بنحب نعمل الطماطم بالبنجر، بيديها طعم ولون وفايده حلوين جدا. هسيبها بقى تتسبك على جنب، ويلا بينا على شوربه الخضار. اتمنى كل اللي شافنا لحد هنا يحط لنا اللايك ويعمل اشتراك في القناه، واهلا وسهلا بالمتابعين الجداد. شوربه الخضار والناس اللي بتقلق من ميكس الخضار، تعالوا بقى اقول لكم تفريزتها بطريقه بسيطه جدا. طبعا كلنا في رمضان بنبقى محتاجين شوربه تطري على قلبنا كده من جو الصيام، وغير طبعا انها مفيده جدا. بتنفعنا طبعا لو احنا هنعمل فراخ او لحمه او عايزين نعمل ورقه لحمه، بنحط كيس بقى من ميكس الخضار ده، بنحطه تحت الفراخ مع كيس صلصه، بيبقى طعمه رائع جنب رز ابيض بقى، جنب رز بسمتي. بيبقى سهل وبسيط ويعتبر فطار لذيذ سهل جدا، ما بياخدش وقت وبسيط. نزلت هنا بالبصلايه بنشوحها برده كده. طبعا البصل هنا زي ما قلت لكم انا بشراه بالمبشره اليدويه، عايزه تفرميه في الكبه برده مفيش مشكله. البصله كده تبدا تتدبل معايا، هبتدي بقى انزل بميكس الخضار. اهو زي ما انتم شايفين البسله اسعارها اليومين دول مناسبه جدا للتخزين، اسعارها هاديه. كمان الجزر، الكوسه برده سعرها حلو جدا. بجيبها يا دوبك بقطع البوز اللي فوق وتحت وبقشرها، بحاول ان انا اخليها سميكه شويه علشان الكوسه من الحاجات اللي ما بتستحملش النار كتير، فبحاول ان انا اخليها سميكه شويه. والفاصوليا برده سعرها حلو جدا، فقلت نعمل ميكس الخضار ده هيطري على قلبنا كده، وهتبقى مفيده جدا بالنسبه لشوربه الخضار. حلوه جدا للاطفال وحلوه كمان للكبار. نقدر نعمل رز بالخضار، مكرونه بالخضار، اي حاجه يا جماعه ندخل فيها الخضار مناسبه ومفيده جدا لصحتنا وصحه ولادنا. شايفين بقى الجمال، الالوانات بصراحه تشد وتشهي. طبعا انا معليه النار، انا بس عايزه اديهم صدمه مع بعض. تابعيني لحد الاخر علشان اقولك هنعمل. هنزل كده معايا ب6 مكعبات من الماجي الصحي البيتي الاقتصادي. هنزل بقى ببقيه الخضار، نقلبهم كده شويه بشويه ونقلب. طبعا احنا مش عايزينه يخرج ميته، عشان كده بنعمله على نار عاليه. عندنا هنا كميه الخضار كبيره، فممكن نقسمها على حلتين. قسمنا كده ميكس الخضار على حلتين. اهم حاجه النار تبقى عاليه، الخضار ما ينزلش ميته. معانا هنا بقى ال7 بهارات، هنزل بمعلقه في كل حله، معلقه كبيره كده هرميه. اهم حاجه ان احنا ما نحطش ملح، الملح هيدبل لي الخضار، هيخليه ينزل ميته، هيبقى الخضار دبلان كده ومش فريش وصابح ومش ماسك نفسه. بصراحه من الوصفات اللي ما بقدرش استغنى عنها في رمضان خالص. ميكس الخضار ده بصراحه رهيب، زي ما قلت لكم بينفع في اكتر من طبخه، حتى لو عملتيه كطبيخ كده بيبقى برده لذيذ جدا. كفايه بس شكله على السفره يشهي لوحده ويفتح النفس. انا ده كله بشوح الخضار اكني بعمل خضار سوتيه. وطبعا حلو جدا برده للخضار السوتيه بمناسبه الدايت والناس اللي بتعمل ريجيم، حلو قوي للسوتيه. يا دوبك كده بمعلقه زبده بتروحي مشوحاه وتهدي عليه النار يستوي، بيبقى طعمه رهيب. طبعا الخضار بالنسبه للناس اللي بتعمل دايت بيملى المعده كده، وبتحسي ان انت شبعتي وفي نفس الوقت ما كلتيش كميات كبيره ولا كالوري عالي يعلي معاكي الوزن. انا بصراحه قسمتهم على حلتين عشان اعرف اقلب براحتي، اجيب اللي فوق تحت واللي تحت فوق، يقوم كله ياخد نفس التشويحه. طبعا هتعملي شوربه خضار تقدري بقى تزودي كرفس. انا ما رضيتش ازود كرفس معانا هنا، كان ممكن ازود عليهم كرفس علشان لو عملناه مثلا في تورلي او عملناه تحت فراخ او كده يبقى مختلف عن شوربه الخضار. طبعا تقدري تجيبي الكرفس تغسليه وتقطعيه وتحطيه في الفريزر تحتفظي بيه لشوربه ولا حاجه، بيبقى بيودي الشوربه في حته تانية خالص. فتقدري ان انت تعملي الخطوه دي. هنا خلاص بعد ما عملنا الخضار كده وشوحناه كتير، قعد حوالي 10 دقايق بس ايدينا فيه في التقليب علشان مفيش حاجه تاخد سوا اكتر من التانية. الخطوه الاخيره دي مهمه جدا، هتحافظي على الخضار وهتخليه فريش. البطاطس مش هتسود معانا، للناس اللي بتقلق البطاطس تسود او حاجه ومترضاش تحطها. طبعا برضو البطاطس اليومين دول يومين تخزينها وتفريزها. فانا هقولك هنعمل ايه دلوقتي. اتمنى كل اللي معانا يحط اللايك ويعمل اشتراك في القناه. بصي بقى لون الخضار رائع. بصي بقى علشان تحافظي على الخضار بتاعك كأنك بتغلفيه كده من بره
بتحطي له معلقتين من السمنه او الزبده او الزيت المتاح عندك. بس انا بصراحه بحس ان السمنه او الزبده في شوربه الخضار بتدي تيست عالي جدا، وبتخلي نكهه الخضار طعمها رائعه، يعني بتديله غنى كده. حطينا كده معلقتين على كل واحده، معلقتين على كل حله. نقلبها بقى كده. الخضار معايا زي ما انتم شايفين ما نزلش ميه ولا اي حاجه، وكده تبقى دي كل خطوات تحضير وتجهيز وتفريز خضار رمضان. كل سنه وانتم طيبين. بس كده بقى هطفي عليها واسيبها تبرد وتهدى خالص، وبعد كده نرجع نعبيها مع بعض. اهم حاجه تبرد، ما عباهاش وهي سخنه. هقولك ازاي نعبيها ونقفلها كويس ونحافظ عليها من التجميد والتلج والتفريز. هتفضل محتفظه بقوامها بشكلها بلونها، واهم حاجه بعناصرها الغذائيه اللي طبعا احنا محتفظين بيها. ما نزلتش اي ميه معانا، شايفين الدنيا ناشفه خالص، مفيش اي سوائل نازله معايا من الخضار. هرجع لكم بقى بعد ما تبرد والصلصه كمان تكون اتسبكت. الصلصه هتاخد معانا نص ساعه لساعه على النار على ما تتسبك على نار متوسطه، وهرجع علشان نفرز الصلصه ونفرز الخضار. اتمنى كل اللي يشوفنا يحط لايك ويعمل اشتراك في القناه. طبعا الصلصه سبتها على النار مده حوالي ساعه على ما اتسبكت. سبتها بقى تبرد، والخضار بتاعي زي ما انتم شايفين سبته يهدى خالص. طبعا كنت معرياه علشان يبرد براحته، برد. وقلت بقى ايه نبتدي شويه، وقمت علشان نعبيهم مع بعض او نكيسهم مع بعض. شايفين بقى الخضار ما شاء الله عليه، بصوا كل حاجه فيه مصحصحه ازاي. شايفين البطاطس معايا بيضه قشطه اهي، ولا اسودت ولا غمقت. اعملوها بالطريقه دي، انا مجرباها طريقه ممتازه اهو. بعبي بقى الاكياس كده على قد طبختي، وممكن ابقى اخد نص كيس مثلا. هوريكم ازاي بعد ما اقفل الكيس ان انا ممكن مثلا اقطع نص كيس ولا حاجه لو محتاجه مثلا شوربه خضار، او هعمل شويه على قدي مش محتاجه كميه. يا دوبك الشوربه بتاعتك تكون بتغلي وبتطلعي الخضار بتاعك مجمد، ما بتدوش فرصه ان يفك. لو فك هيتهري منك ويبوظ. يكون مجمد بتروحي مطلعه على طول وحطها على الشوربه او الصلصه وهي بتغلي. طبعا انا بحب اعمل ميكس شوربه الخضار مع لسان العصفور، تبقى لوحدها كده وجبه رائعه. بحمر لسان العصفور وبعد كده بنزل عليه بالشوربه بتاعتي، سواء بقى لحمه او فراخ. وبعد ما تاخد غلوه كده انزل بقى بميكس الخضار واسيبه يستوي. وطبعا الحدق بتاعي انتوا عارفين ان احنا ما حطيناش اي ملح. لما تيجي تعملوا اي شوربه فراخ او اي شوربه لحمه حاولوا كده تشيلوا كيسين في الفريزر. ساعات بنحتاج شوربه مثلا وبنبقى عاملين الفراخ مشويه او عاملين اللحمه مشويه فمبيبقاش في شوربه، فالكيس دي بتنفع. بصوا بقى ما شاء الله عملوا كميه حلوه. الخضار دلوقتي رخيص، تقدري تلحقي قبل رمضان تجيبي لك كميه وتفرزيها. طبعا احنا عملنا مع بعض تفريز البسله والفاصوليا. هسيب لكم الفيديو تحت في صندوق الوصف، طريقه برضو سهله وبسيطه. تقدروا برضو تعملوا على فكره الفاصوليا والبسله بالطريقه دي، يعني تقدروا ان انتوا تشوحوهم وتعملوهم بالطريقه دي، لكن انا عملتها لكم بطريقه تانية. اتمنى سهله برضو بسيطه، اتمنى تدخلوا وتتفرجوا عليها. اتمنى كل اللي معانا بقى اللي شافنا لحد هنا يحط لايك ويعمل اشتراك في القناه. وحالا هنقفل الاكياس وبعد كده اوريكم صلصه الطماطم الخطيره، ريحتها بصراحه كانت رائعه. تعالوا بينا بقى نقفل اكياس الخضار بتاعنا زي ما متعودين على الاكله بتاعتنا. بطلع كل الهواء اللي موجود في الخضار بالشكل ده. انا كده بطلع كل الهواء، وبعد كده ابتدي اقفل من تحت واطلع كده العقده زي ما انتم شايفين. اطلع العقده اهو، يبقى معايا الخضار. العقده في الاول تبقى كبيره وبعد كده بصغرها. شايفين بقى؟ بصوا الخضار بتاعي ماسك نفسه، ما سويتهوش انا، يا دوبك شوحته، عشان كده بفرد فيه براحتي اهو. اما لو هو مستوي طبعا ما كانش هيستحمل الخطوه دي، كان هيتفعص. لكن شايفين الخضار الحبه بحبتها، سواء الفاصوليا او الجزر او البطاطس او البسله او الكوسه برضو. شايفين الجمال اهو. ايد هنا معانا تطلع الهواء، وايد تانية قافله او خانقه الكيس من تحت علشان ما يدخلش اي هواء. شايفين بالطريقه دي كده اهو خرجنا الهواء. طيب احنا بنخرج الهواء ليه من الخضار؟ علشان ما يدخلوش اي تجميد او تلج يغير من لون ونكهه وطعم الخضار بتاعنا.
لكن كده بتطلعيه بيبقى خلاص محتفظ بكل العناصر الغذائيه اللي فيه، مفيش اي تغيير ليه في الملمس او في اللون او في الطعم او في الريحه. فعشان كده احنا بنخرج الهواء الموجود في الخضار او في اي حاجه بنفرزها عموما. بصوا بقى الجمال. شكرا لكل حبايبنا اللي بيحطوا لنا لايك وبيشاركوا القناه بتاعتنا علشان تكبر بيكم. هقفل بقى بقيه الاكياس او اقفل معاكم الكيس ده واروح اقفل بقيه الاكياس علشان ما اطولش عليكم. بقفل الاول عقده كبيره وبعد كده برفع كده، هي بتتخنق لوحدها او بتتقفل قفله صغيره كده زي ما انتم شايفين. شايفين بقى الكيس ما فيهوش اي هواء. انا ببتدي افرد الحاجه بتاعتي. طيب بالنسبه للناس اللي بتقول انا هاخد نص كيس مثلا او الكيس ده بالنسبه لي كبير، انا هعمل طبق صغير شوربه الخضار بحيث ان انا اعملها يوم بيومها. بصراحه لما بتبات ما بيبقاش طعمها قد كده زي ما بتكون لسه فريش. احنا طبعا بنطلع الكيس مجمد. انا فارده الكيس بتاعي هو رقيق مش تخين، عشان كده بنفرد الحاجه بحيث انها تحطيها تفك تلجها على طول، ما تبقاش الخضار مكلكع فوق بعض وياخد وقت في الفك. لو انت بقى تطلعيه عايزه نص كيس، بتطلعي الكيس معاكي بالشكل ده، بتروحي قطماه، بيبقى سهل جدا ان انت تقطميه. بتاخدي نص الكيس والنص التاني بتحتفظي بيه في كيس تاني يبقى مجمد زي ما هو. لكن بس هروح بقى اقفل بقيه الاكياس وارجع لك تاني علشان نصلصل الطماطم مع بعض. اتمنى تحطوا لايك وتعملوا اشتراك في القناه. تعالوا بقى نشوف تسبيكة الطماطم للمحاشي وللخضار او للطبيخ. بصوا بقى ما شاء الله، زي ما قلتلك قعدتها ساعة علشان تطلع كل ميتها وتتسبك معايا كويس. طبعا انا ما نشفتهاش على الاخر علشان بحب اديها فرصة كده اما تطلعها وتفك انها تطلع بقى بقية ميتها وتتسبك قوي زي ما انت شايفه، وتتسبك بقى قوي التسبيكه بتاعتها علشان كانها لسه فريش. فانا بحب دايما ما اكونش مسبكاها اللي هو تبقى ناشفه، احب بقى التنشيفه دي على البوتاجاز قبل على طول ما استخدمها، كاني كده بصحصح الطماطم والبصل والتوابل من الاول وجديد. تعالوا بقى نعبيها مع بعض برضو في اكياس. طبعا بتنفعنا جدا جدا في الطبيخ في المحاشي. على طول بقى بتطلعي، يعني على طول بقى بتطلعي، بتبقى مش محتاجه بقى ولا تقطعي بصل تاني ولا ترجعي تسبكي تاني. خلاص انت التسبيكه بتاعتك في جيبك بمعنى اصح. فبنعمل كده كميه ونشيلها في الفريزر، بتنفع بصراحه. ولو هتحطيها على صلصه محشي او هتعملي بيها محشي، يا دوبك هتطلعيها تديها كده تقليبه على النار، تحطي الرز بتاعك، تحطي بقى تسبيكه الخضار اللي احنا عاملينها مع بعض برده على القناه. هسيبلك اللينك بتاعها تحت في صندوق الوصف. بصراحه تسبيكه الخضار دي او الشبت والكزبره والبقدونس خضره المحشي رائعه، بتسهل عليكي حاجات كتير. طبعا الخضره بيجي اوقات عليها بتبقى غاليه واوقات تانية بتبقى اسعارها هاديه، فاحنا نستغل الموضوع ده. والخضره كده موجوده في الشتاء واسعارها رخيصه. نعمل التسبيكه دي بتحافظ على لون الخضار، على كل العناصر الغذائيه الموجوده فيه، على طعمه وملمسه، غير ما تبقي شايلها مفرزه بس. تعالوا بقى نقفل الاكياس مع بعض علشان دي سايبه شويه، خايفه ان هي ايه كيس يتدلق او حاجه يبهدل لي الدنيا. بصوا بنقفل الاكياس مع بعض بالشكل ده. هنطلع برده كل الهواء كده. بصوا للحاجات اللي بتبقى سايله شويه بنطلع كل الهواء، وبرده بنقفل نفس القفله اهو. شايفين طبعا دي سايبه شويه فبيبقى سهل ان هي تتفرد على طول، عكس الخضار او الحاجه اللي بتبقى متماسكه. هخرج كده كل الهواء برده. طبعا عمليه فرد الاكياس ده بتساعدني ان انا لو عايزه مثلا الحاجه تفك على طول، بيبقى الكيس قدامي مسطح، سهل اكسر منه حته مثلا، او سهل ان انا افكه، او التفريزه بتاعته تفك بسرعه. لو انت حبيتي تضيفي في الصلصه شطه للناس اللي بتحب الشطه، طبعا بتودي طعمها في حته تانية، بس ممكن او ممكن تعملي جزء بشطه وجزء من غير شطه، بس انا عشان الاطفال ما بعرفش احط شطه بصراحه. لو انت هتعملي خضار بتطلعي تسخني الصلصه بتاعتك دي وتسبكيها، يعني تنزل ميتها شويه، وبعد كده بتحطي الخضار بتاعك وهو مجمد زي ما قلت لك. لازم يبقى الخضار بتاعنا مجمد، ما ينفعش نفكه ونرجع نحطه في الصلصه. بيتغير كتير، خطوه بسيطه بس بتفرق في طعم وفي الطعم وفي النتيجه وفي الفايده. شايفه جمال بقى وحلاوه الصلصه ولا ريحتها وطعمها. طبعا لو انا عندي اطراف اتبهدلت ولا حاجه كده كده بقى ايه بغسلها قبل ما اشيلها عشان ما بهدليش الدنيا. هروح بقى اكيس بقيه اكياس الصلصه وارجع لك تاني. متنسوش تحطوا اللايك وتعملوا اشتراك في القناه. وبعد بقى ما قفلنا كل اكياس الصلصه
شايفين الجمال؟ طبعا كده بتبقى افضل كتير من ان احنا نحتفظ بيها صحيحة في الفريزر، الناس اللي ما عندهاش مكان. شايفين بقى الجمال؟ شايفين حلاوة الالوان؟ كل سنة وانتم طيبين. يبقى كده فرزنا مع بعض النهاردة صلصة الطماطم للطبيخ وللمحاشي، وكمان عملنا شوربة الخضار او الخضار المشكل او خضار التورلي زي ما تحبوا تسموه. وجبة رئيسية أساسية غنية بالفيتامينات والعناصر. أتمنى تكون طريقة تفريز شوربة الخضار والصلصة عجبتكم النهاردة، ويا رب تكونوا استفدتم. أشوفكم على خير الفيديو الجاي. شكرا لكل اللي بيحط لنا اللايك وبيعمل لنا اشتراك في القناة وكومنتات حلوة كده زيكم. مع السلامة.